أهلا وسهلا فيكم مستمعين الكرام، مستمعين صوت الجامعة. بنطل عليكم اليوم بحلقة جديدة بنتناول فيها الأثر الاقتصادي للكورونا، وشو سببت على المستوى العالمي والمحلي، وشو أهم المؤشرات السلبية إلها عالميا ومحليا. فبداية، آثار الكورونا الاقتصادية سببت خسائر فادحة ومكاسب ضئيلة، ولكن انتشار كورونا السريع والقاتل شل المراكز الاقتصادية، فامتدت آثار السلبية إلى المنطقة العربية، وتحاول مختلف الحكومات الخروج من المأزق باعتماد برامج إنعاش اقتصادي. فالآثار الاقتصادية لانتشار فيروس كورونا الجديد عديدة وعميقة، حيث أنه من المتوقع تراجع معدلات نمو الاقتصاد العالمي كنتيجة لثلاث قنوات رئيسية. أولا، يتأثر جانب العرض بسبب تعطل الإنتاج نتيجة الإصابات بالفيروس، وكذلك إجراءات احتوائه. ثانيا، يتأثر جانب الطلب عالميا، وخصوصا في قطاع السياحة وصناعة الترفيه. ثالثا، انتشار هذه الآثار عالميا نتيجة لانتقال الفيروس عبر الحدود، وكذلك نتيجة لتراجع معدلات الطلب العالمية في الدول الصناعية الكبرى والصين. وستتأثر الاقتصادات العربية سلبا من خلال العديد من القنوات، أهمها السياحة وعائدات صادرات النفط، كما أن هناك بعض المستفيدين من انتشار فيروس كورونا. فقد تراجعت معدلات انبعاث ثاني أكسيد الكربون نتيجة لتراجع النشاط الصناعي العالمي، وكذلك إمكانية استفادة العديد من القطاعات الأخرى مثل الأدوية والاتصالات وشركات التجارة الإلكترونية. وستحتاج الدول والمؤسسات الاقتصادية إلى مجموعة من السياسات التي من شأنها التأخيف من حدة الآثار الاقتصادية السلبية لانتشار فيروس كورونا الجديد. وكان هناك هبوط حاد في 2015 على منصة منمق ومسرح مكتظ بالحضور في إحدى حلقات TID الشهيرة. وقف بيل غيتس الملياردير ومؤسس شركة مايكروسوفت العالمية محذرا من وباء محتمل، ومؤكدا على عدم جاهزية الإنسانية لمواجهة مثل هذا النوع من الكوارث. ويبدو أن نبوءة الرجل قد تحققت، فبعد ما يقارب من 5 سنوات من كلمة بيل غيتس، يقف العالم الآن مذهولا أمام فيروس كورونا الجديد كوفيد 19، والذي انطلق من الصين ثم انتشر في عدة دول ليست في المحيط الإقليمي لبلد المنشأ فحسب، ولكن في مختلف القارات، كنتيجة لزيادة حركة السفر والتجارة العالمية بشكل غير مسبوق، مما جعل العالم قرية صغيرة بحق. وعلى ما يبدو أن الإنسانية بكل تقدمها العلمي والتكنولوجي في جميع المجالات ما تزال غير جاهزة للتعامل مع مثل هذا النوع من الأزمات والكوارث البيولوجية. فإحصاءات ضحايا الفيروس الجديد، سواء عدد المصابين أو القتلى، في تزايد مستمر جدا على مدار الساعة. الأمر الذي دفع منظمة الصحة العالمية WHO في 12 من الشهر الحالي إلى وصف فيروس كورونا الجديد بالوباء. فقد بلغ عدد الحالات المصابة بالفيروس أكثر من 3 ملايين حالة، بالإضافة إلى تزايد عدد الوفيات نتيجة الإصابة بفيروس كورونا، وذلك طبقا لآخر الإحصاءات المتاحة على موقع منظمة الصحة العالمية حتى تاريخ نشر التقرير. وتتخطى الآثار السلبية المترتبة على اندلاع فيروس كورونا المستجد الخسائر البشرية المباشرة في شكل الأعداد المتزايدة من الوفيات والإصابات بالفيروس، لتمتد لتشمل العديد من الآثار الاقتصادية الوخيمة، والتي تنذر بإمكانية دخول الاقتصاد العالمي في مرحلة كساد لا يمكن التنبؤ بكافة تداعياتها في هذه اللحظة، وهو ما جعل العديد من الدول تتخذ إجراءات غير مسبوقة كإغلاق الحدود والمطارات، وكذلك فرض حظر التجول في بعض المدن، وذلك في محاولة للحد من انتشار الفيروس. وكذلك تحاول الحكومات والمنظمات الاقتصادية الدولية جاهدة التخفيف من حدة الآثار السلبية لانتشار الفيروس على الاقتصاد العالمي. وعلى ذلك يسعى هذا التقرير إلى بيان الآثار الاقتصادية الناجمة عن اندلاع فيروس كورونا الجديد، سواء كان ذلك على الاقتصاد العالمي والاقتصادات المتقدمة أو اقتصادات المنطقة العربية.
ويركز التقرير الحالي على سرد الحصيلة الاقتصادية لانتشار الفيروس استنادا إلى أحدث التقديرات الصادرة عن المنظمات الاقتصادية الدولية كصندوق النقد الدولي IMF ومنظمة التعاون الاقتصادي والتنمية وغيرها من المنظمات ومراكز الأبحاث المعنية. ويجب التنويه إلى أنه من الصعوبة بمكان التنبؤ بكل الآثار الاقتصادية وحصرها، حيث أن الموقف في تطور متواصل ولا أحد يعلم إلى متى ستستمر أزمة وباء كورونا الجديد. توقف القاطرات ليس بوقت بعيد عندما كانت توقعات النمو الاقتصادي العالمي وردية وأكثر تفاؤلا مما هي عليه الآن. فبحسب تقرير آفاق الاقتصاد العالمي الصادر عن صندوق النقد الدولي في يناير 2020 كان الاقتصاد العالمي في حالة تعافي، حيث كان متوقعا أن يرتفع معدل النمو العالمي من 2.9% في العام 2019 إلى ما يعادل 3.3% في العام 2020 ليصل إلى 3.4% بحلول عام 2021. وقد أقام خبراء الصندوق هذه التقديرات المتفائلة حينئذ على نمو الناتج الصناعي العالمي وتحسن وضع التجارة العالمية، عندما لاحت في الأفق بوادر إحراز بعض التقدم على صعيد نزع فتيل أزمة الحرب التجارية القائمة بين عملاقي الاقتصاد العالمي الصين والولايات المتحدة الأمريكية. الآن ومع تفشي وباء كورونا الجديد ذهبت موجة التفاؤل هذه أدراج الرياح وتبعثرت معها توقعات النمو الإيجابية، وحلت محلها موجة تشاؤمية تنذر بموجة كساد عالمية. فطبقا لمنظمة التجارة والتنمية التابعة للأمم المتحدة فإن من المتوقع أن يخسر الاقتصاد العالمي حوالي تريليون دولار أمريكي على أقل تقدير كنتيجة لانتشار فيروس كورونا، وأن يتراجع النمو العالمي إلى أقل من 2.5، وأن تدخل مجموعة كبيرة من الدول في موجة كساد. الحقيقة أن هذه ليست المرة الأولى التي تتفشى فيها أوبئة وما يصاحبها من خسائر بشرية واقتصادية. في العام 2003 انتشر فيروس سارس أيضا في الصين، ولكن يتوقع الخبراء أن الخسائر الاقتصادية هذه المرة ستكون أكثر إجراما وفداحة نتيجة لتنامي الدور الصيني في الاقتصاد العالمي، وكذلك نتيجة الإجراءات القاسية المتخذة للحد من انتشار الفيروس. فقد ازداد حجم الاقتصاد الصيني من المرتبة السادسة عالميا من حيث حجم الناتج الإجمالي في العام 2003 ليصبح الثاني عالميا بعد الولايات المتحدة الأمريكية. وطبقا لتقديرات صندوق النقد الدولي فإن الصين اليوم تعتبر واحدة من أهم محركات النمو في الاقتصاد العالمي، حيث ساهمت منفردة بحوالي 39% من النمو الاقتصادي العالمي في 2019. ففي المرات السابقة كان الأثر على الاقتصاد العالمي محدودا مقارنة بالأثار الاقتصادية السلبية المتوقعة جراء انتشار فيروس كورونا، لأن الدول المتأثرة آنذاك كانت ضعيفة التأثير على الاقتصاد العالمي. ومن الدلائل على أن الآثار الاقتصادية السلبية لانتشار فيروس كورونا الجديد أشد وطأة عن أثر الأوبئة السابقة أن الفيروس الجديد قد ضرب وبشدة العديد من الاقتصادات المتقدمة، ومنها مجموعة الدول السبع والصين. فالدول المتأثرة باندلاع الوباء في هذه المرة تساهم بأكثر من 60% من إجمالي الناتج العالمي، و65% من الناتج الصناعي، و41% من إجمالي الصادرات المصنعة. بالإضافة إلى أن بعضا من هذه الدول كالصين والولايات المتحدة واليابان تلعب دورا أساسيا في سلاسل التوريد العالمية. وبالتالي فإن توقعات موجة الكساد العالمي القادمة لها وواجهتها وما يدلل عليها. ومن المتوقع أن يتأثر القطاع الصناعي من خلال 3 عوامل رئيسية. العامل الأول وهو توقف الإنتاج، حيث ضرب الفيروس مركز الإنتاج الصناعي العالمي في شرق آسيا وكذلك الولايات المتحدة وألمانيا. أما العامل الثاني فيتمثل في تعطل سلاسل التوريد العالمية، حيث أن توقف الإنتاج في الدولة الموردة يؤثر بشكل أساسي ومباشر على الصناعات المعتمدة على هذه المدخلات.
في الدول الأخرى، في حين يتمثل العامل الثالث في تراجع حجم الطلب العالمي وكذلك التجارة العالمية. ويعتبر القطاع السياحي وصناعة الترفيه كالسينما والمسارح من أكثر القطاعات تضررا بانتشار فيروس كورونا الجديد، حيث أثر سلبا على جانبي العرض والطلب كنتيجة طبيعية لإجراءات منع السفر وإغلاق المطارات ودور الترفيه كإجراء احترازي للحد من تفشي الفيروس. فطبقا لمنظمة السياحة العالمية، فإن التقديرات الأولية تشير إلى أن تراجع السياحة الدولية بشكل حاد بسبب حظر السفر وإلغاء العديد من الرحلات الجوية، وهو ما سبب خسائر تقدر بحوالي 30 إلى 50 مليار دولار أمريكي في عوائد السياحة. من ناحية أخرى، فإن التجارة العالمية تأثرت بانتشار فيروس كورونا أيضا كنتيجة مباشرة لمعاناة الاقتصاد الصيني، فهو يعد من أهم الشركاء التجاريين لمعظم الدول. فبحسب بيانات منظمة التجارة العالمية، تعد الصين منذ عام 2009 أكبر مصدر وثاني أكبر مستورد في العالم للعديد من السلع، ومنها النفط والحديد الخام وفول الصويا. وبالتالي فإن تراجع النشاط الاقتصادي في الصين من المتوقع أن يؤثر بشكل كبير على حجم التجارة العالمية. كابوس الاقتصادات العربية. ليست مفاجئة أن تلقي الأزمة العالمية لانتشار وباء كورونا الجديد بظلالها على المنطقة العربية. نعم، فبما يصاحبها من آثار اقتصادية. فبالرغم من أن إيران هي الدولة الأكثر تأثرا بالفيروس بالنسبة لعدد الإصابات في المنطقة، فإن العديد من الدول العربية كالإمارات والعراق والبحرين والكويت ومصر قد أعلنت عن عدد من الإصابات والوفيات جراء انتشار الفيروس، علاوة على الآثار الاقتصادية المباشرة نتيجة لاتخاذ إجراءات حاسمة من قبل بعض الحكومات العربية للحد من انتشار الفيروس. بين مواطنيها أو المقيمين فيها فإنه من المتوقع تأثر الاقتصادات العربية بشكل سلبي من خلال تراجع معدلات النمو الاقتصادية العالمية للأسباب السابق تفصيلها في هذا التقرير. فالدول العربية منفتحة اقتصاديا ومتصلة بالاقتصاد العالمي من خلال العديد من القنوات، أهمها السياحة وعائدات صادرات النفط. هذا في الوقت الذي تعاني فيه بعض الدول العربية من انقسامات سياسية وصراعات عسكرية، كما هو الحال في سوريا واليمن وليبيا والعراق، وهو ما يلقي بظلاله ليس فقط على هذه الدولة فحسب، ولكن يضع ضغوطا اقتصادية على دول الجوار، كما هو الحال في أزمة اللاجئين في الأردن وتركيا، وكذلك انخفاض مستويات الاستثمار الأجنبي المباشر في المنطقة بحوالي 2% حسب تقديرات إحدى الدراسات المنشورة حديثا. أضف إلى ذلك التطورات الراهنة لأزمة أسعار النفط المزمنة منذ منتصف عام 2014، وهو ما بدا وكأنه حرب أسعار بقيادة المملكة العربية السعودية، والتي أدت إلى انخفاض أسعار النفط إلى مستويات غير مسبوقة خلال الثلاثة عقود المنصرمة، أقل من 30 دولارا للبرميل. في هذا السياق نجد أن انتشار فيروس كورونا من المتوقع أن يزيد الطين بلة وأن يرفع من الكلفة الاقتصادية في ظل منطقة ملتهبة بالأحداث الجيوسياسية بطبيعة الحال. فبالنسبة للسياحة فقد توقفت حركة السفر الواردة إلى المنطقة العربية، حيث أغلقت بعض الدول العربية كالكويت حدودها الجوية، فيما عطلت السعودية السياحة الدينية لأداء العمرة في محاولة للحد من انتشار الفيروس. وهناك شكوك حول قدرة الإمارات العربية المتحدة على إقامة الملتقى الدولي إكسبو 2020 دبي المزمع عقده في أكتوبر تشرين الأول القادم، ويعتبر النفط المكون الرئيسي لصادرات العديد من الدول العربية وخصوصا دول الخليج العربي، وفي ظل تراجع معدلات الطلب العالمية خصوصا من الصين، وكذلك فشل مجموعة أوبك في الالتزام بقرار خفض إنتاج النفط في محاولة لضبط أسواق النفط العالمية وإيقاف انزلاق سعر النفط لمستويات متدنية، فإنه يستبعد تعافي أسعار البترول في الفترة القادمة، خصوصا بعد إعلان السعودية عزمه على زيادة إنتاجها النفطي خلال الشهرين القادمين إلى 10 ملايين برميل يوميا. وبالتالي في منطقة تعتمد على عائدات البترول، فإن انخفاض سعر البترول يؤدي إلى انخفاض العائدات الحكومية،
وما يؤثر بشكل مباشر على المساحة المالية المتاحة لهذه الحكومات في حال الدخول في كساد اقتصادي. انعاش اقتصادي. في محاولة للحد من الآثار الاقتصادية السلبية لانتشار فيروس كورونا الجديد، سعت المنظمات الدولية والحكومات المختلفة لتبني مجموعة من السياسات الاقتصادية التوسعية في شكل منح وقروض، وكذلك زيادة الإنفاق الحكومي والتوسع في الإعفاءات الضريبية وتخفيض أسعار وكذلك وتخفيض. فقد أعلن الصندوق الدولي عن إتاحة 50 مليار دولار من خلال تسهيلات تمويل الطوارئ، ولا تستهدف مساعدة الدول منخفضة الدخل والأسواق الناشئة في سعيها لاحتواء الآثار السلبية الناتجة عن انتشار الفيروس. في المقابل فقد أعلنت العديد من الحكومات والبنوك المركزية في الدول المتقدمة عن مجموعة من السياسات المختلفة، والتي من شأنها إتاحة السيولة المالية للشركات والأفراد المتضررين بسبب انتشار فيروس كورونا الجديد. فعلى سبيل المثال أتاحت الحكومة البريطانية حزمة مالية قدرها 30 مليار جنيه استرليني، بالإضافة إلى ضمان 80% من أجور العمال في القطاعات المتضررة من انتشار الفيروس. في الولايات المتحدة الأمريكية أعلن الرئيس دونالد ترامب عن خطة لتحفيز الاقتصاد بما يعادل تريليون دولار أمريكي، وصرف مبالغ نقدية لمساعدة المواطنين الأمريكيين خلال أزمة وباء كورونا الجديد. هواء أنظف. بالرغم من موجة التشاؤم القاتمة التي غطت معظم التقارير الدولية التي تناولت الآثار الاقتصادية السلبية انتشار فيروس كورونا، إلا أن هناك البصيصا من الضوء في بعض هذه التقارير، وذلك بالنسبة لظهور ما قد يبشر بتحسن طفيف في مؤشرات الحد من التلوث البيئي، وذلك بسبب تقلص حجم الأنشطة الصناعية المسؤولة بشكل كبير عن ظاهرة الاحتباس الحراري للكرة الأرضية. وفي هذا الصدد تشير بعض التقارير إلى أن تراجع وتيرة النشاط الاقتصادي الناجم عن انتشار فيروس كورونا الجديد، وكذلك توقف حركة السفر في كثير من مناطق حول العالم قد أدى إلى تحسن ملحوظ في الغلاف الجوي وتراجع معدلات انبعاث ثاني أكسيد الكربون في الهواء. فحسب وكالة الطاقة الدولية فإن تراجع الطلب على البترول نتيجة انخفاض حركة النقل والسفر بشكل حاد على أثر انتشار الفيروس قد أدى إلى انخفاض انبعاثات ثاني أكسيد الكربون في الهواء، ولكن يحذر التقرير ذاته من أن هذا التحسن في غالب الأمر وأمر مؤقت سرعان ما سينتهي بعد انقضاء الأزمة. وتشير التقارير أخرى من الصين إلى أنه كنتيجة لانخفاض معدلات الناتج في القطاعات الصناعية بما فيها الفحم وتكرير البترول وكذلك الرحلات الجوية ما بين 15 إلى 40%، قد أدى إلى انخفاض حاد في استهلاك الطاقة والانبعاثات بمعدل 25% خلال أسبوعين فقط، وهو ما سيؤدي إلى انخفاض الانبعاثات في الصين بمعدل 1% هذه السنة. وهناك تقديرات مماثلة لتحسن جودة الهواء في بعض البلدان الأخرى والتي تؤثر النشاط الصناعي فيها بانتشار الفيروس، مثل إيطاليا والولايات المتحدة الأمريكية. فطبقا لصورة الأقمار الصناعية التابعة لوكالة الفضاء الأوروبية، فإن هناك انخفاض ملحوظ في تلوث الهواء فوق إيطاليا، وخاصة انبعاثات ثاني أكسيد الكربون النيتروجين. وفي مدينة نيويورك شديدة الازدحام المروري أدى انخفاض حركة السير إلى انخفاض معدل الانبعاثات بحوالي 50% مقارنة بالعام المنصرم، بالإضافة إلى التحسن الملحوظ في جودة الهواء نتيجة لتراجع النشاط الاقتصادي. فإن هناك العديد من المستفيدين الآخرين من انتشار فيروس كورونا الجديد، ويأتي على رأس المستفيدين صناع الأقنعة والقفازات، الكمامات
وسوائل تعقيم اليدين، حيث صارع الأفراد إلى اقتناء هذه السلع في محاولة حماية أنفسهم وذويهم من الإصابة بالفيروس. وتندرج أيضا شركات قطاع التجارة الإلكترونية كالعملاق التجاري أمازون تحت مظلة المستفيدين من انتشار الفيروس، حيث أنه في ظل القيود المفروضة على التجمعات في العديد من البلدان أصبح التسوق عبر شبكة الإنترنت والملجأ الوحيد لكثير من الأفراد. ومن المتوقع أيضا أن تستفيد شركات الأدوية التي تعمل على إنتاج الأمصال المضادة للفيروس مثل فيروس كورونا المستجد. شركات الاتصالات أيضا مستفيدة، حيث أن في ظل القيود على حركة الأفراد وكذلك على مجال الترفيه كدور السينما والمسارح، فإن الطلب المتوقع أن يزداد على تطبيقات الاتصال الإلكترونية وكذلك مقدمي خدمات الترفيه عبر الإنترنت. وفي ظل السياسات النقدية التوسعية التي من شأنها إتاحة حجم كبير من السيولة بتكلفة منخفضة، فقد يقتنص بعض رجال الأعمال هذه الفرصة لتوسعة أعمالهم من خلال اقتراض بسعر فائدة متدني للغاية. التعافي الصعب. يعد انتشار فيروس كورونا الجديد من أصعب التحديات الحالية الإنسانية، وتكمن خطورة المرض الجديد في سرعة انتشاره. فبينما احتاج الفيروس الجديد إلى 3 شهور لإصابة أول 100,000 شخص حول العالم، فقد احتاج إلى 12 يوم فقط لإصابة 100,000 أخرى. وبجانب الخسائر البشرية الفادحة في شكل الارتفاع المتزايد في عدد الإصابات والوفيات، فإن الانتشار الواسع والسريع للفيروس كان له العديد من الآثار السلبية على الاقتصاد العالمي، وهو ما ينذر بموجة كساد اقتصادي تخيم على معظم دول العالم. وبالرغم من صعوبة التنبؤ بالآثار الاقتصادية للفيروس كورونا الجديد، وذلك نظرا لعدم معرفة مدى استمرارية انتشار الفيروس، إلا أن هناك العديد من التقارير الدولية والأبحاث التي حاولت جاهدة رصد حصيلة الاقتصادية للوباء الجديد، وتؤكد معظم هذه التقارير على تراجع معدلات نمو الاقتصاد العالمي في العام 2020، وهو ما سيؤثر على الاقتصاد العربي، خصوصا في ظل اعتماده على قطاعي السياحة وصادرات النفط. ومهما يكن من أمر، فإنه من الأهمية بمكان اتباع سياسات مالية ونقدية توسعية من شأنها الحد من الآثار السلبية لانتشار فيروس. فاصل ومن ثم نعود إليكم مستمعينا، ابقوا معنا. إعلان مهم من وزارة الصحة الفلسطينية. عزيزي المواطن، أختي المواطنة، تماشيا مع توصيات منظمة الصحة العالمية حول رفع مستوى التوعية بطرق الوقاية والتعامل مع فيروس كورونا المستجد، فإن وزارة الصحة اتخذت جملة من الإجراءات الوقائية لضمان صحة وسلامة المواطنين العائدين عبر معبر رفح من الدول التي أعلنت ظهور فيروس كورونا. لذلك تدعو وزارة الصحة المواطنين الكرام إلى تحقيق الشراكة المجتمعية في تنفيذ الإجراءات التي تقوم عليها وزارة الصحة، والتي هي بالأساس لضمان صحة وسلامة أبناء شعبنا، مع التأكيد على عدم التعاطي مع أي معلومة مجهولة المصدر والترويج لها عبر مواقع التواصل الاجتماعي، والاعتماد على دقة المعلومات من جهات الاختصاص في وزارة الصحة. للمزيد من المعلومات يرجى زيارة موقع وزارة الصحة الإلكتروني أو التفضل بالاتصال على الرقم المجاني 103. مع تمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية، وزارة الصحة الفلسطينية، قطاع غزة. رسالة هامة إلى أبناء شعبنا، حرصا على سلامتكم وحفاظا على أمن وسلامة المجتمع، فقد تقرر ما يلي: إغلاق جميع صالات الأفراح والأسواق الشعبية الأسبوعية، منع إقامة بيوت العزاء والحفلات، إغلاق المقاهي وصالات المطاعم، تعطيل صلاة الجمعة، وذلك في جميع محافظات قطاع غزة،
اعتبارا من اليوم الأحد 22 مارس وحتى إشعار آخر. لذا مطلوب من جميع المواطنين الالتزام بهذا القرار حرصا على سلامة الجميع، وكل من يخالف سيعرض نفسه للمساءلة القانونية. حفظكم الله وسلمكم من كل سوء قيادة الشرطة الفلسطينية. يراك من الوبا مفتونا، وتكاد رعبا أن تجن جنونا. إن كان موتك لا محالة آتيا، فلما تخاف الموت من كورونا؟ قد مات بالطاعون قوم قبلنا، ما بال من لم يدرك الطاعون؟ من لم يمت بالطعن مات بغيره، فالموت حق والورى فانون. إن الذي كتب البقاء لنفسه كتب الفناء على الورى قانونا. لو كان ذخرك صالحا ما خفته، لكن حملت من الذنوب ديونا. الله أنذر بالوباء عباده، الله حرك بالبلاء سكونا. سبحان من ينجي العباد بفضله، ويقر منهم أنفسا وعيونا. اعمل لنفسك قبل موتك صالحا، فالمتقون له هم الناجون. لكم بعد الفاصل. أين يتجه الاقتصاد العالم بعد أزمة كورونا؟ شهدت أسواق الأسهم والبضائع في الصين تراجعا ملحوظا منذ الإعلان عن انتشار الفيروس في الصين، كما امتد أثر هذا الفيروس إلى الأسواق الآسيوية والأمريكية على حد سواء، إذ أدى انتشار الفيروس إلى تقييد حركة السفر والتجارة بين البلدان، وزاد الإنفاق على العملية الاحترازية للحد من انتشاره. وانعكس انتشار الفيروس على النمو الاقتصادي والطلب العالمي على النفط، بل أن انتشار هذا الوباء أثر بالسلب على معنويات المستثمرين، وهو ما دفع الكثير منهم إلى التوجه نحو الأصول الآمنة على غرار الذهب، والتي ينظر إليها كملاذ آمن للتحوط في أوقات الأزمات. انتشار وباء كورونا له تداعيات عديدة على الاقتصاد العالمي، ليس الصيني وحسب، إذ يؤكد جوليان إيفنز بريتشارد كبير الاقتصاديين الصينيين في كابيتال أوكزمكس أن الانتشار السريع للفيروس يعني أنه لم يعد هناك أي شك في تعطيله الاقتصاد خلال هذا الربع. وفي سياق متصل يقول كبير محللي الأسواق في أواندا إدوارد مويا أن المخاوف باتت تتزايد من تأثير حظر السفر بشكل كبير على الاقتصاد، في حين أن البعض قلق من انخفاض الناتج المحلي الإجمالي الصيني بنسبة 1% أو حتى أكثر من خلال الربع الأول من العام 2020. البنك الدولي بدوره أعد دراسة أكد فيها أن انتشار الأوبئة والأمراض يكلف الاقتصاد العالمي نحو 570 مليار دولار سنويا، أو ما يوازي نحو 0.7% من حجم الناتج المحلي الإجمالي العالمي. ولكن يبقى الأثر الاقتصادي لفيروس كورونا الجديد رهنا بتطورات جهود منع انتشاره، والتي تتخذها مختلف دول العالم بشكل متسارع. تأثير فيروس كورونا على الاقتصاد العالمي. يرى المحللون أن استمرار تفشي وباء كورونا يمكن أن يسبب أزمة اقتصادية لشرق آسيا بأكملها، ويتسبب الفيروس أيضا في خسائر عالمية، فقد تسبب تفشي الوباء في خسائر اقتصادية عالمية قدرت إلى 50 مليار دولار، في حين تشير تقديرات أخرى إلى أن الاقتصاد العالمي معرض لخسارة أكثر من 2 تريليون دولار. وقد تجاوزت خسارة الصين وحدها نحو 20 مليار دولار خلال الأيام القليلة الماضية، خاصة وأن فترة حضانة المصاب لفيروس كورونا المستجد أكبر بكثير من باقي الفيروسات الأخرى،
إذ تبلغ حوالي 10 أيام، وهو قد يؤدي إلى ركود اقتصادي يضغط على تمويل الصحة العامة، مما يزيد من إضعاف قدرة العالم على منع أو احتواء تفشي الفيروس بعد ذلك. العديد من المراكز البحثية والمحللين الاقتصاديين قرروا إعادة النظر في توقعاتهم لنمو الاقتصاد العالمي في 2020، حيث في 2020 ذلك بفعل الانتشار السريع للفيروس. وتتوقع مؤسسة إكسفورد للاقتصاد أن يتراجع نمو الاقتصاد الصيني بنحو 0.4 نقطة في المية، يصل إلى 5.5% بحلول العام 2020، وذلك نتيجة لتفشي الفيروس. كما تتوقع أيضا تراجع نمو الاقتصاد العالمي بنحو 0.2% ليصل إلى 2.1% في 2020. وبدوره توقع بنك جولدمان ساكس أن يتراجع نمو الاقتصاد الصيني بنحو 0.4 نقطة مئوية ليصل إلى 5.5%، فيما توقع تراجع نمو الاقتصاد الأمريكي بنحو 0.4 نقطة مئوية في الربع الأول من هذا العام. وأشارت كابيتال إيكونوميكس إلى تراجع الاقتصاد الصيني بفعل إغلاق العديد من المصانع، إضافة إلى تأثر العديد من الأسواق الناشئة، وبالأخص الأسواق الآسيوية بشكل كبير نتيجة لانتشار هذا الفيروس. كما توقعت خسارة كلا هونغ كونغ وتايلاند كمبوديا نحو 3% من الناتج المحلي الإجمالي لبلادها. وقد جدد مؤتمر الأمم المتحدة للتجارة والتنمية الانكتاد في دراسة تحليلية أن الصدمة التي تتسبب بها كورونا ستؤدي إلى ركود في بعض الدول، وستخفض النمو السنوي العالمي هذا العام إلى أقل من 2.5%. وفي أسوأ السيناريوهات قد نشهد عجزا في الدخل العالمي بقيمة 2 تريليون دولار، داعية إلى وضع سياسة منسقة لتجنب الانهيار في الاقتصاد العالمي. وأشارت منظمة الانكتاد إلى أن تباطؤ الاقتصاد العالمي إلى أقل من 2% لهذا العام قد يكلف نحو تريليون دولار، خلافا لما كان متوقعا في سبتمبر الماضي، أي أن العالم على عتبة ركود في الاقتصاد العالمي. وفي المؤتمر الصحفي عقد في جنيف يوم الاثنين 9 مارس 2020 قال ريتشارد كوزيل رئيس قسم العولمة والاستراتيجيات التنموية بالانكتاد إن ما يحدث للاقتصاد العالمي لم يكن يتوقعه أحد، لافتا إلى أن انهيار سعر النفط أصبح العامل المساهم للشعور بالذعر وعدم الراحة، ولهذا السبب من الصعب التنبؤ بحركة الأسواق. هذه الحركة تشير إلى عالم شديد القلق، وهذه الدرجة من القلق تتجاوز المخاوف الصحية، وهي خطيرة ومثيرة للقلق، ولكن تداعيات الاقتصادية تتسبب بقلق كبير. وفي دراسة تحليلية أصدرتها الأنكتاد ذكرت أن فقدان ثقة المستهلك والمستثمر هي أكثر النتائج المباشرة لانتشار العدوى، إلى أن الدراسة أكدت أن مزيجا من انخفاض أسعار الأصول وضعف الطلب الكلي وتزايد أزمة الديون وتفاقم توزيع الدخل، كل ذلك يمكن أن يؤدي إلى دوامة من التراجع تجعل من الوضع أكثر سوءا. ولم تستبعد الدراسة الإفلاس واسع النطاق، ولربما ستسبب في انهيار مفاجئ لقيم الأصول التي تمثل نهاية مرحلة النمو في هذه الدورة. وأشارت الدراسة إلى أنه يمكن مقارنة الأزمة الاقتصادية الآسيوية التي حدثت في أواخر التسعينيات مع الوضع الحالي، لكن تلك الأزمة برزت قبل أن تصبح الصين بصمة اقتصادية عالمية، كما أن الاقتصادات المتقدمة كانت جيدة نوعا ما، لكن الوضع يختلف اليوم. ووضعت الانكتاد سيناريو يوضح تأثير هبوط أولي على الاقتصاد، ووجدت الدراسة أن العجز سيكون بمقدار 2 تريليون دولار في الدخل العالمي وفي 2020 مليار دولار في الدول النامية باستثناء الصين. وتوقع كوزيل أن في أسوأ السيناريوهات حيث ينمو الاقتصاد العالمي بنسبة 0.5%، فإننا نتحدث هذا العام عن خسائر تقدر بنحو 2 تريليون للاقتصاد العالمي. وفي دول مثل كندا والمكسيك وأمريكا الوسطى ودول مثل شرق وجنوب آسيا والاتحاد الأوروبي فإنها سوف تشهد تباطؤا في النمو بين 0.7% و 0.9%، كما أن من تربطها علاقات مالية قوية مع الصين ربما ستكون الأقل قدرة على التعافي من تأثير أزمة كورونا على الاقتصاد. وفي أمريكا اللاتينية توقع تقرير الانكتاد أن تعاني الأرجنتين أكثر من غيرها من الآثار المترتبة على هذه الأزمة، ولن تكون الدول النامية التي تعتمد على تصدير المواد الأولية
بعيدة عن الأزمة بسبب الديون وضعف العوائد التصديرية بسبب الدولار القوي. وذكر كوزل أن احتمال وجود دولار أقوى في الوقت الذي يسعى فيه المستثمرون إلى البحث عن ملاذات آمنة لأموالهم، والارتفاع شبه المؤكد في أسعار السلع مع تباطؤ الاقتصاد. كل ذلك يعني أن مصدري السلع الأساسية معرضون للخطر بشكل خاص. تؤكد منظمة الأونكتاد أن الاعتقاد في سلامة الأسس الاقتصادية أو الاقتصاد العالمي الذي يصحح نفسه أمران يعرقلان التفكير السياسي في الاقتصادات المتقدمة، وهذا الاعتقال سيؤدي إلى إعاقة التدخلات السياسية الأكثر جرأة واللازمة لمنع تهديد أزمة كورونا، ويزيد من فرص أن تسبب الصدمات المتكررة في أضرار اقتصادية خطيرة في المستقبل. وأشارت الأونكتاد إلى أنه لا يمكن للبنوك المركزية أن تحل الأزمة وحدها، بل أن هناك حاجة إلى سلسلة من الاستجابات السياسية والإصلاحات المؤسساتية لمنع الفزع الصحي المحلي في سوق المواد الغذائية في وسط الصين من التحول إلى انهيار اقتصادي عالمي. ومن أجل تدارك هذه المخاوف فإنه يجب على الحكومات أن تنفق في هذه المرحلة للحيلولة دون وقوع انهيار قد يحدث أضرارا أكبر من تلك المتوقعة أن تحدث خلال هذا العام. ودعا المسؤول في الأونكتاد الولايات المتحدة المشرف على الانتخابات الرئاسية أن تتخذ إجراءات تفوق مجرد تخفيض الضرائب ونسبة الفوائد. أما في أوروبا والتي شهدت دولها تراجع في الاقتصاد في أواخر 2019 فمن المتوقع أن يسود التراجع خلال الأشهر المقبلة. فتفضي هذه الأزمة الصحية إلى انتشار تداعيات اقتصادية كبيرة انعكاسا لصدمات تلحق بالعرض والطلب تختلف عن الأزمات السابقة، ويتعين وضع سياسات جوهرية توجه لمساعدة الاقتصادات على تجاوز فترة انتشار هذا الوباء، مع الحفاظ على سلامة شبكة العلاقات الاقتصادية والمالية بين العاملين ومؤسسات الأعمال والمقترضين والموردين والمستخدمين النهائيين، لكي يتعافى النشاط متى توارت هذه الفاشية. والهدف هو منع أزمة مؤقتة كهذه من إلحاق ضرر دائم بالناس والشركات من خلال فقدان الوظائف وحالات الإفلاس. وقد ازدادت خسائر الأرواح من جراء تفشي مرض فيروس كورونا كوفيد-19 بمعدل مثير للقلق، بينما المرض آخذ في الانتشار ليشمل عدد أكبر من البلدان. ومن الواضح أنه ينبغي إعطاء الأولوية القصوى للحفاظ على صحة وسلامة الناس قدر الإمكان، وفي إمكان البلدان أن تقدم المساعدة من خلال إنفاق المزيد لدعم نظامها الصحي، بما في ذلك الإنفاق على معدات الوقاية الشخصية وإجراء الفحوصات واختبارات التشخيص وإضافة مزيد من الأسرة في المستشفيات. وبينما لم يتم التوصل إلى لقاح لوقف انتشار الفيروس، بعد اتخذت البلدان الإجراءات اللازمة للحد من انتشاره، كوضع قيود على السفر وإغلاق المدارس لفترات مؤقتة والحجر الصحي. وهذه الإجراءات توفر وقتا ثمينا لتجنب الإلقاء بعبء ثقيل على النظم الصحية. التداعيات الاقتصادية: أصبحت التأثير الاقتصادي واضح بالفعل في البلدان الأشد تأثرا بتفشي هذا المرض. على سبيل المثال ففي الصين تراجع نشاط قطاعي الصناعة التحويلية والخدمات بشكل حاد في شهر فبراير، وبينما هبوط النشاط في قطاع الصناعة التحويلية يضاهي المستوى في بداية الأزمة المالية العالمية. يبدو أن تراجع الخدمات أكبر هذه المرة، وذلك بسبب التأثيرات الكبيرة الناجمة عن التباعد الاجتماعي. ينطوي انتشار وباء فيروس كورونا على صدمات في العرض والطلب، وفقد أدى اضطراب نشاط الأعمال إلى انخفاض الإنتاج، مما أسفر عن صدمات العرض، وكذلك أدى إحجام المستهلكين ومؤسسات الأعمال عن الإنفاق إلى انخفاض الطلب. وعلى جانب العرض حدث انخفاض مباشر في عرض العمالة بسبب الوعكة الصحية التي أصابت العاملين بدءا من مقدمي المدارس، وكذلك من جراء تزايد الوفيات بكل أسف. ولكن هناك تأثير أكبر من ذلك يقع على النشاط الاقتصادي بسبب جهود احتواء المرض ومنع انتشاره من خلال عمليات الإغلاق والحجر الصحي التي أدت إلى تراجع استخدام الطاقة الإنتاجية
وإضافة إلى ذلك فالشركات التي تعتمد على سلاسل العرض قد لا تتمكن من الحصول على القطع التي تحتاج إليها سواء على المستوى المحلي أو المستوى الدولي. على سبيل المثال فالصين هي إحدى الموردين المهتمين للسلع الوسطية إلى بقية العالم، وبصفة خاصة في مجال الإلكترونيات والسيارات والآلات والمعدات، فأدى الاضطراب الذي تشهده بالفعل إلى انتقال تداعيات إلى الشركات التي تنفذ العمليات المتممة للإنتاج، وسوف تسهم هذه الاضطرابات معا في رفع تكاليف ممارسة الأعمال، كما أنها ستشكل صدمة سلبية تصيب الإنتاجية وتحد من النشاط الاقتصادي. وعلى جانب الطلب سوف يتراجع مستوى الإنفاق نتيجة لخسائر الدخل والخوف من الانتقال العدوى وتصاعد أجواء عدم اليقين، ولربما أقدمت الشركات على تسريح العمالة لأنها غير قادرة على دفع رواتبها. ويمكن أن تكون هذه الآثار حادة بصفة خاصة في بعض القطاعات كالسياحة والضيافة، كما في رأينا في إيطاليا مثل ومنذ أن بدأ البيع بالبخس في سوق الأسهم الأمريكية مؤخرا بتاريخ 20 فبراير 2020 تضررت أسعار أسهم خطوط الطيران بشكل غير متناسب على نحو مماثل لما حدث في أعقاب الهجمة الإرهابية في 11 من سبتمبر، لكن الضرر الذي أصابها أقل مما كان عليه الوضع بعد الأزمة المالية العالمية. بالإضافة إلى هذه الآثار على المستوى القطاعات، فتدهور مشاعر المستهلكين ومؤسسات الأعمال يمكن أن يدفع الشركات إلى توقع انخفاض الطلب، مما يؤدي بها إلى الحد من إنفاقها واستثماراتها، وهذا الأمر سيؤدي بدوره إلى تفاقم حالات إغلاق شركات وفقدان الوظائف. الآثار والتداعيات المالية: كما رأينا في الأيام الأخيرة تكاليف الاقتراض يمكن أن ترتفع مع تجديد الأوضاع المالية نظرا لتشكك البنوك في قدرة المستهلكين والشركات على سداد القروض في الوقت المحدد لها. ومن شأن ارتفاع تكاليف الاقتراض أن يكشف عن مواطن الضعف المالي التي تراكمت خلال سنوات انخفاض سعر الفائدة، ويؤدي إلى تصاعد المخاطر من عدم إمكانية تمديد الديون. ومن شأن انخفاض الائتمان أن يزيد من تباطؤ النشاط الناجم عن صدمات العرض والطلب. وعندما تأتي الصدمات المتزامنة عبر عدد كبير من البلدان قد تزداد الآثار عمقا من خلال الروابط التجارية والمالية الدولية، مما يضعف النشاط الاقتصادي العالمي ويدفع أسعار السلع الأولية نحو الانخفاض. وقد هبطت أسعار النفط بشكل كبير خلال الأسابيع الماضية، وأصبحت أقل بنحو 30% من مستوياتها في بداية السنة. وكذلك فإن البلدان التي تعتمد على التمويل الخارجي قد تواجه مخاطر من التوقف المفاجئ لهذه التدفقات واضطراب أوضاع السوق، الأمر الذي ربما يقتضي التدخل في سوق النقد الأجنبي أو اتخاذ إجراءات مؤقتة تتعلق بالتدفقات الرأسمالية. الحاجة إلى سياسات اقتصادية موجهة نظرا سيتعين على صناع السياسات تنفيذ الإجراءات الجوهرية موجهة على مستوى المالية العامة والسياسة النقدية والسوق المالية لمساعدة الأسر ومنشآت الأعمال المتضررة. ويمكن استهداف الأسر ومنشآت الأعمال المتضررة من اضطراب العرض وهبوط الطلب لكي تحصل على تحويلات نقدية ودعم على الأجور وتخفيف ضريبي، بحيث تقدم المساعدة للناس على تلبية احتياجاتهم ولمؤسسات الأعمال لكي تحافظ على سلامة أوضاعها. على سبيل المثال اتخذت إيطاليا إجراءات مختلفة، منها مد المواعيد النهائية المحددة لسداد ضرائب الشركات في المجالات المتضررة، ووسعت نطاق تغطية صندوق تكملة الأجور ليقدم دعما لدخل العمالة التي يتم تسريحها. وقدمت كوريا دعما على الأجور لصغار التجار، ورفعت إعانات الرعاية المنزلية والباحثين عن العمل. وألغت الصين مساهمة الضمان الاجتماعي من مؤسسات الأعمال بصفة مؤقتة، وبالنسبة لمن تم تسريحهم يمكن زيادة تأمينات البطالة مؤقتا بمدة فترتها، أو زيادة الإعانات أو تخفيف شروط الأهلية للاستفادة منها. وفي حال عدم إدراج الإجازات لأسباب مرضية أو عائلية ضمن المزايا الاعتيادية، ينبغي أن تنظر الحكومات في تمويلها والسماح للعاملين الذين يصابون بوعكة صحية أو لمن يتولوا رعايتهم المكوث في منازلهم دون خوف من فقدان وظائفهم أثناء فترة الوباء.
وينبغي أن تظل البنوك المركزية مستعدة لتقديم سيولة وفيرة للبنوك والشركات المالية غير المصرفية، ولا سيما لتلك التي تقرض المؤسسات الصغيرة والمتوسطة التي ربما كانت أقل استعدادا لمواجهة اضطراب حاد. ويمكن أن تقدم الحكومات ضمانات ائتمانية مؤقتة وموجهة لتلبية احتياجات هذه الشركات إلى السيولة على المدى القصير. على سبيل المثال، توسعت كوريا في الإقراض لأغراض عمليات مؤسسة الأعمال وتقديم ضمانات على قروض المؤسسات الصغيرة والمتوسطة المتضررة، ومن شأن أجهزة التنظيم والرقابة على الأسواق المالية كذلك أن تشجع على تمديد أجال استحقاق القروض مؤقتا وعلى أساس إطار زمني محدد، ومن خلال التنشيط النقدي الأوسع نطاقا كتخفيض أسعار الفائدة الأساسية أو شراء الأصول، يمكن رفع مستوى الثقة ودعم الأسواق المالية إذا واجهت السوق مخاطر من تجديد الأوضاع المالية بشكل كبير. بينما الإجراءات التي تتخذها البنوك المركزية الكبيرة تولد هي كذلك تداعيات مواتية على البلدان المعرضة للخطر، والدفعة المالية التنشيطية واسعة النطاق التي تتسق مع الحيز المتاح للتصرف في المالية العامة، يمكن أن تساعد على زيادة الطلب الكلي، لكنها ستزداد فعالية على الأرجح عندما تبدأ عمليات الشركات في العودة إلى الوضع الطبيعي. نعم، وبنظر إلى الانتشار الواسع لهذا الوباء على مستوى عدد كبير من البلدان والروابط الاقتصادية الواسعة العابرة للحدود، وكذلك الآثار الكبيرة على الثقة والتي تحد من النشاط الاقتصادي وتؤثر على الأسواق المالية وأسواق السلع الأولية، من الواضح أن هناك حجة واضحة تدعو إلى تنسيق الاستجابة على المستوى الدولي، فيجب على المجتمع الدولي أن يساعد البلدان التي لديها قدرات محدودة في مجال الصحة لكي تتجنب وقوع كارثة إنسانية، وصندوق النقد الدولي على أهبة الاستعداد لدعم البلدان المعرضة للخطر من خلال تسهيلات الإقراض المختلفة، بما فيها تلك التي تتيح صرف الموارد على أساس عاجل في حل الطوارئ، والتي يمكن أن تصل إلى 50 مليار دولار لبلدان الأسواق الصاعدة ومنخفضة الدخل. نعم، وفي ختام حلقتنا لهذا اليوم نتمنى أن تنتهي هذه الجائحة على خير، وأن يمضي هذا الوباء، وأن تعم علينا الأفراح، وأن ينتهي هذا الوباء الذي لطالما أثر ليس على الاقتصاد بحد ذاته بل على الحياة الاجتماعية والنفسية والدينية والاقتصادية بشكل كبير وأساسي، وعلى بعض العائلات التي كانت تعمل بقوت يومي وبنظام اليومية. وعزاؤنا يعني ليس إلا أن نضمد جرحهم وأن نقف مع العاملين بنظام اليومية، وأن نكون عونا ومعونة مع بعضنا البعض. فنحن في البداية أوصانا ديننا الحنيف على الترابط، وأن نكون كالجسد الواحد ليس في الوباء بل في كل شيء على حد سواء، في المرض والوباء وفي كل المشكلات التي تواجهنا على حد سواء، وأن يكون هناك وقفة جادة لجميع مؤسسات المجتمع المدني والحكومة ورؤوس الأموال ورجال الأعمال، بأن نقف معا وسويا حتى ينتهي هذا الوباء ويعم الخير علينا جميعا. ولربما يعني هي فترة صغيرة ويمضي هذا الأمر. في الختام أتمنى لكم السلامة التامة، وأن يرفع عنا هذا الوباء والبلاء، وأن تعم علينا الأفراح، وتمضي أيامنا هذه العجاف حقا بكل سرعة. وشكرا لكم وشكرا لاستماعكم. كان معكم من التقديم أسامة سمير إشحادة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رايح على بلادي، سلم لي على الجبل والوادي، سلم
عأرض الجدود سلم، عزهر الورود وسلم لي على الزيتون، وبوس لي التراب والحنون. جفرة وهي الرابعة نزلت يا حي الله، طلت عليها الشمس قولوا لها بسم الله. جفرة وهي الرابعة نزلت يا حي الله، طلت عليها الشمس قولوا لها بسم الله. يا ظريف الطول وقفتها كلك، رايح على الغربة وبلادك أحسن لك، خايف يا ظريف تروح وتتملك وتعاشر الغير وتنساني أنا. يا ظريف الطول وقفتها كلك، رايح على الغربة وبلادك أحسن لك، خايف يا ظريف تروح وتتملك وتعاشر الغير وتنساني. شدوا الهم قوي، مركبي ينده عالحرية، يا بحري هيلا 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 هيلا. شدوا الهم قوي، مركبي ينده عالحرية، يا بحري هيلا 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 هيلا. الله يمسيكم بالخير ضيوف الماعن محلية، الله يمسيكم بالخير يا ربع ردوا عليا، حلتها لو ميتها لا بالليلة فونا وهانية، حلتها لو ميتها لا بالليلة فونا وهانية. الله يمسيكم بالخير ضيوف الماعن محلية، الله يمسيكم بالخير يا ربع ردوا عليا، حلتها لو ميتها لا بالليلة فونا وهانية، حلتها لو ميتها لا بالليلة فونا وهانية. يا رايحين عالقدس خذوني معاك، تدعينا ربي واكون ربي يحماك، مروا من باب العنود بالكفر الغالي، شوفوا حضارة الجدود والكامات العالية. يا رايحين عالقدس خذوني معاك، تدعينا ربي واكون ربي يحماك، مروا من باب العنود بالكفر الغالي، شوفوا حضارة الجدود والكامات العالية. الحرية مش كلمة، الحرية مبدأ وإصرار. تحلم وتعمل يلي ببالك وتخلي الليل يصير نهار. يلا غني معنا وقول أنا حر على طول. حقق طموحك وارسم بكرة، يلا لكل العالم قول. أنا جيل جديد وكل طاقة بإيدي ببني المستقبل. أنا حر وبجراءة هحقق أحلامي وأوصل. يوم جديد بغني وعيد، أنا حر ودايما سعيد. يوم جديد بغني وعيد، أنا حر ودايما سعيد. مع برنامج أنا حر الجديد للشباب، احكي ومسج بلا حدود ب1 شيكل يوميا. جوال كل يوم جديد. هل كم سنين